نبداو. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في الحلقه الخامسه من برنامج بلاد فلسيف. اليوم حنا كنتواجدوا في دار سياسيه بامتياز، الدار ديال اخويا عبد الرحيم. مرحبا بنا عندكم. مرحبا بكم. اخويا عبد الرحيم هو رئيس جامعه تنوردي باسم حزب الاستقلال. مرحبا بك. شكرا. بغينا نعرفوا البرنامج ديالنا كما معروف هو بلاد فلسيف، الهضره بلا زواق. عطينا واحد النبذه سياسيه، يعني التربيه، داكشي اللي سمعنا من الناس بانكم نشأتوا في وسط واحد الدار سياسيه منذ القديم. اولا بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. اولا كنرحبوا بكم وكنشكركم على هذا البرنامج اللي هو توعوي وغادي يسلط الاضواء على مجموعه ديال النقاط، ماشي غير السياسيه حتى الاجتماعيه فيما يخص الجامعه ديال تنوردي. بالنسبه للسؤال الاول ديالكم بالنسبه المجال السياسي بالنسبه للعائله، انا كبرت في واحد العائله سياسيه. دزت في 74، لقيت الوالد في 76 هو في الجامعه، رئيس جامعه بوميه اللي ازيد لي تقريبا 26 سنه. كانت بوميه ديك الساعه ما فيهاش التقسيم الاداري دابا، شاده اخباري وتيزين غشو تنوردي وبوميه. وتربينا في هذا الجو ديال السياسه وديال الاجتماعات الرسميه. الا كنا هذا الدار كتهضر دابا تقول لك شحال من واحد، شحال مسؤول داز هنايا، من وزير ومن امين عام ومن عامل ومن والي، وشحال من واحد هنايا داز في هذه الدار هذه. وحنا كبرنا على هذا الشيء حتى وصلنا للسن ديال 18 عام، تسجلنا في اللوائح كنا كنصوتوا حتى وصلت جات المناسبه باش نترشحوا في الجامعه ديال تنوردي. وحنا دابا راحنا في هذا الميدان السياسي مع حزب الاستقلال دابا لحد الان. اذا مرحبا بك. الله يبارك. سي عبد الرحيم، خلال المره في هذه الولايه اللي دازت، السؤال اللي تيتبادر للذهن واللي كنبغيو نسولوه هي المنجزات. غادي نبداو بالمنجزات، نبداو بالاشكال. بعدا الاشكال هو الناس يعانيوا، الاسئله اللي وصلتني ديال الناس هي النقل المدرسي. اييه. وعلاش علاش ما استفدتش مثلا الجامعه ديال تنوردي كما الجامعات في الاقليم كامل من النقل المدرسي؟ شكرا. بالنسبه كاين مواضيع كثيره. نبداو بالتعليم. التعليم فيه هذا المشكل ديال النقل المدرسي. عندنا واحد المينيبيس ديال النقل المدرسي من جهه درعا فيلات، ولكن الاشكال اللي عندنا انه واحد ما كافيش باش يغطي الجامعه كامله. وعندنا جوج فرعيات في تنوردي، كان فرعيه ديال تاروكوت وفرعيه ديال كرسيف. وكنا درنا لقاءات مع الجمعيات ديال اباء واولياء التلاميذ بجوج ديال كرسيف وديال تاروكوت. اقترحنا عليهم هذا النقل المدرسي، قلنا لهم ديروا لنا الحل بيناتكم، شوفوا فين، لان واحد راه ماشي يغطي الفرعيات بجوج. ديروا حل، اما ديروا جمعيه على الصعيد الجماعه وحده تكلف، او الى ما اتفقتوش ديروا اما القرعه ولا واحد. المهم هذا النقل الموجود تستغلوا واحد الجمعيه بعد على الاقل. للاسف ما تفاهموش لحد الان. وحتى دابا راه حنا يدينا ممدوده اللي كاين شي حل، شي اقتراح، حنا مرحبا. هو راه واحد ما كافيش، لان ملي كنقولوا النقل المدرسي هي الربط ما بين الدراري والمدرسه اللي تينجحوا من المدرسه. خلي عليك الولاد المدرسه غندوزوا لذاك البلان. هو انما دوك الناس الهضره المدرسي الا بغينا نحاولوا ما نبقعوش فيه، هي الناس دوك الدراري ملي كينجحوا من المدرسه ويجيو يقراو في الاعدادي بوميه. هذا هو علاش عندنا هذاك الاشكال. حنا دابا راه ما بقاش الحمد لله، لان نقول لك علاش. لان بمجهودات ديال السيد العامل والسيد المندوب الاقليمي ديال التعليم راه غادي تبنى داخليه هنا خاصه بالجامعه ديال تنوردي تيزين غشو، اللي هذوك اللي غادي يجيو من الابتدائي الاعدادي عندهم فين غادي يجلسوا ويقراو. يعني جديده، راه دابا راه هي في طور الانجاز هنا في الليسي د بوميه. هذه غادي تفكنا هذا المشكل ديال دوك الدراري اللي كينجحوا من الابتدائي. كيبقى لنا المشكل دابا لهذوك اللي في وسط الجامعه وكيقراو في الابتدائي اللي بعيده عليهم المدارس. هادو حنا يعني هذوك هما هذا اللي عندنا المشكل دابا. يعني الحل هما المشكل، الحل هو حنا كنطالبوا بواحد النقل مدرسي ثاني باش كل فرعيه يكون عندها واحد. اذا هذا لان دابا كطلب دابا ترونسبور. دابا كتقول لهم خاصني ترونسبور، يقول لك راه ما خدمتوش الاول بعدا باش نزيد لكم الثاني. الاول ما تفاهموش الجمعيات باش يخدموه. اذا خص حل خص الجمعيه هي وحده فيهم، اما دار وحده على الصعيد الجامعه او يديروا بيناتهم حل، اما قرعه اما شي حل كما كان، بعدا واحد بقى يخدم باش نطلبوا الاخر يجينا ان شاء الله.
لان قال لك الناس تيعاني وعندهم شي 3 كيلومتر الشتاء. المهم كاين هذا المشكل، كاين المشكل العالم القاروره كاين اللي اكثر من 3 كيلومتر. اذا نتمنوا ان الحل يكون التسييج ديال المدارس. واش ما كاينش شي اتفاقيه ما بين المندوبيه الاقليميه لوزاره التربيه الوطنيه والجماعه بالنسبه للتسييج ديال المدارس؟ كنا درنا واحد الاتفاقيه في 2008 مع واحد المندوبيه الاقليميه ديال التعليم. انذاك درنا بانه احنا الجامعه كجامعه في اطار المبادره الوطنيه، كان ديك الساعه الجامعه هي اللي كتقرر في المبادره الوطنيه، ان غادي نديروا واحد الاصلاحات ديال واحد المجموعه ديال الاقسام، وهما غادي يكملوا عاوتاني الاشغال ديال التسييج وديال المرافق الصحيه. للاسف حنا قمنا بالواجب ديالنا، داكشي اللي عندنا الالتزام ديالنا وفينا به، الا ان داك المندوب ديك الساعه من 2008 ولا 2009 الا مازال كنعقل ما وفاش بالوعد ديالو، وبقى ديك الاتفاقيه لدابا. ولكن عاوتاني عندنا مشكل، الاختصاصات ديال الجامعه ما عندهاش الحق باش تدخل في التعليم باش تبقى تبني فيه. اتفاقيه والاتفاقيه لحد الان ما كاينش اتفاقيه باش نفكوا هذا المشكل هذا. التسييج ديال الا هضرنا على التسييج ديال المدارس، ندوزو للتسييج ديال المقابر. التسييج ديال المقابر كنا درنا واحد البرنامج وبدينا ديال تاروكوت وديال كرسيف، راه حتى دابا راه مسيجين. وجات 2018، من 2018 2019 2020 ما عندناش، عندنا العجز في الميزانيه، ما كانش الفائض ديما العجز. ما عندناش. وما راه كنا درنا برنامج بدينا في جوج، راه تنجزوا ديال كرسيف وديال تاروكوت، وكنا برمجنا ديال يتسعد وحدو ديال يتسعد وداود. للاسف الامكانيات الماليه ما عندناش باش اذا الى جينا الامكانيات الماليه غتشكي لنا وتقول لنا بان كذلك الضوء والماء. مشكل ديال الدوار ديالهم موكر ما يتيحيو عبي في الشريب. هذوك دابا كيعانيو، قالوا لي في شهر 8 كيعانيو. المشكل ماشي في المشكل راه كاين بالنسبه لك، لان كان جوج دوار تما، موكر وكرسيف، راه جوج دوار. بالنسبه لكرسيف راه داخل في الباجير شحال هادي، عنده الشاطو، عنده البومبا، عنده البير، عنده القنوات لي كوندويت ديالو ديال الديستريبيسيون ديال لاديكسيون، والجمعيه راه خدامه ديال كرسيف وراه عندهم الماء. المشكل ان البير ما كيبقاش فيه الماء في شهر 8. هادشي عاوتاني قدر الله. لا وجا واحد المحسن الله يكثر خيرهم، دابا انا ما كنعرفش سميتو، جا العام الفايت جاب الصوندا حفر ليهم البير، ولكن للاسف شويه داكشي قليل. المهم بعد عتقهم ديك الساعه. بالنسبه للدوار ديال موكر راه ما فيه لا مشكل لا والو، راه فيه الماء دابا، فيه الشاطو وفيه البومبا وفيها الطاقه الشمسيه باش خدامين، وفيها لي كوندويت وراه خدام، راه عندهم الماء. هما قالوا دابا ماشي دابا وانما في شهر 8. شهر 8 كيبقى المشكل ديال الماء ما كيكونش في البير. هذا الشيء ديال الله سبحانه وتعالى. داكشي اللي على الجماعه على الجمعيه راه كديروا. دابا ملي غنبقاو في شي حلميه غادي دوزنا للفلاحه. ولنا قبل نهضروا مثلا حتى شي دواور عندهم مشكل ديال الكهرباء، شي ديور كهرباء ما وصلهمش الضوء. بالنسبه للضوء حنا راه تقريبا الجامعه الاولى كاع نقدر نقول لك في الاقليم اللي وصلت 98% ديال التغطيه في الشبكه الكهربائيه. عندنا جوج دواور، لان كما كتعرف دابا داك البرنامج ديال البيرك فاش كاين كيحددوا لك واحد بدا في 27000 درهم للفوايي، حيت كيفوت دابا كيديروا لي تيديبال ديال الدوار كيقسموا على العدد ديال لي فوايي. الا فات 27000 درهم ما كيدخلش في ذاك البرنامج، طلعوه ل 55000 درهم. قلنا بالدرهم وبالريال باش نسيت. كاين بلاد مرحبا 27000 جوج المليون و700 و140000 ريال. الا كتفوت دابا الدار في هذا لوكو ديال المارشي هذا ما كيتقبلش في البرنامج الاول. زاد الدوله رفعت من داك الشيء، وصلته ل 5 مليون ونص. جات الجهه هذيك الساعه وصلته كاع ل 8 المليون شي حاجه، لان داك ليكسيدون داك الزياده كتكلف بها الجهه. الا حنا للاسف الجامعه ديالنا ما استفدتش من ديك الزياده، وبقى لنا جوج دوار ديال الجهه. ديك الساعه يمكن نستافد ماشي دابا. ودوك جوج دوار اللي باقيين دابا باقي سميتو واحد سميتو بويد غاغن وواحد سميتو تقل غندور. والحمد لله مؤخرا راه اللجنه المحليه اللي كتراسها دابا السيد رئيس الدائره درنا اجتماع، راه اللجنه المحليه راه وافقت عليه. كنتسناو دابا غير اللجنه الاقليميه ان شاء الله باش يتوافقوا عليه باش يدخل في اطار هذه المبادره الوطنيه للتنميه البشريه. كما هاد جوج دوار وصلوا وما حنا الدوار الاخرين كلشي فيهم الضوء. مزيان. ايضا جينا وصلنا للموضوع الشائك، هو الناس الله يرحمنا امين بالشتاء. امين. هو السواقي. وانا قبل ما نهضروا على السواقي، لان كاينين شي سواقي وصلوا ما تخدموا وما تخدموش،
نبداو بعدا المشروع ديال البراج. المشروع ديال البراج اللي راه صراحه هذا هو الحل كاع، هذا هو الحل يعني، هو الاساس ديال التنميه هو البراج. راه واخا دير الطريق دير الضوء دير داكشي اللي بغيتي، ما كاينش البراج راه غادي الناس راه يقدروا يهاجروا باش، لان الماء هو الاساس. قالها في القران الكريم قال الله عز وجل وجعلنا من الماء كل شيء حي. هادشي اللي ما كاينش الماء ما كاين والو. بالنسبه لقضيه البراج عندنا جوج المواقع عندنا في ثانوردي اللي معروفين زعما يصلحوا للبراج، واقترحناهم على الوكاله الحوض المائي ديال الملويه، وصافطوا لنا مهندسين ومكتب الدراسات وشافوهم. عندها اللي رابور ديالهم هو عندي، الا بغيتي تشوفهم ها هما بجوج ديال ها هما ديال راس كرسيف وراس سيروادين وتقبلوا. ولكن مؤخرا عاوتاني سمعنا بان كاين واحد لو سيت اخر وراوه في صحاب ليدروليك صحاب وجده صيفطوا لنا البيروتيتيد، هو ديال اموغر عاوتاني جاي لتحت ديال الجامعه كاع، خلانا الساكنه خلاها الفوق، وغادي يكون التعويض ديال دوك الناس تما ديال اموغر. يعني هذا لو سيت هذا كنشوف انا لي با ديفافورابل، راه كنشوفو ديفافورابل بعدا بالنسبه لي ما خدامش، لان واحد دابا كاين داير جرده ديالو دابا 30 عام ولا 40 عام تقول ليه اليوم خرج فين غيمشي؟ واخا تعوضوا واش ما غادي يدير ديك الجرده. وبالنسبه ديال راس كرسي وديال ثروادي ما فيهمش تعويض، لان جاي في الدومين فورستي في المجال الغابوي، ما غاديش يكون تعويض، ما غاديش يكون نزع الملكيه، ما غاديش يكون. السبب اللي نزل البراج والدراسه تكون في موكر، هذا هو المشكل. دابا مازال ما عرفناش دابا الحق ديال هادشي، لان حنا الجامعه كاع في جميع الدورات وجميع كاع المقررات اللي اتخذت في الدورات العاديه ولا الاستثنائيه كنا كنهضروا على راس كرسي وراس سيروادي بجوج. هذا للاسف ما نعرف، يعني ما عندكمش حتى نتوما ليش ما عندنا حتى معلومات. دابا كيقولوا لك دابا كنسمعوا غير الاشاعات بانه ديال راس كرسي وديال دراسه روادين ما صالحينش، ولكن شي حاجه رسميه باش تجي ما كاينش رسميه، ما كايناش تجي زعما من الوكاله ديال الحوض المائي ديال المرويه بان هاد لي سيت بجوج نو سون با فافورابل، ما كاينش. مشكل كبير هذا. هو كنتمناو ان شاء الله مازال نطلبوا المسؤولين ونطلبوا يعني هذه الحركه البراج صراحه لا كنهضروا على الاقليم كامل صراحه خص البراجات، لان تعداد البراج ماشي غير ثانودي غادي ينفع، غادي ينفع حتى زايده كل شيء الاقليم كامل غادي ينفع تيزين واحد وحتى بوميه راه يقدر ينفع، لا لانه هو جاي في عالي في وسط الغابه. اذا نتمناو من المسؤولين كذلك يديروا واحد الالتفاته ويشوفوا هادشي ان شاء الله. نهضروا شويه المنطقه ديال ثانوردي، واحد البلاصه اللي جات الموقع ديالها سياحي. واش ما تيبانش الا قلنا مثلا ان الطرقان عيانين راهم عيانين، واش ما كاينش شي فكره ديال انشاء مثلا شي مركب سياحي باش التنميه ديال المنطقه سياحيا؟ كاين واحد المشروع سياحي ديال مخيم صيفي كانت اقترح ديك الساعه فاش كاين اوزين وزير الشبيبه والرياضه، فاش مشى عاوتاني جا السكوري صافط لنا واحد اللجنه من الرباط، شافت البلاصه عجباتها البلاصه، قال لك غادي نديروه. للاسف عاوتاني فاش مشى السكوري جا العالمي قال لك اودي هذيك البلاصه ما غاديش نديروا فيها المخيم صيفي. علاش؟ قال لك ما فيهاش الماء والضوء. الماء والضوء هذا هو الماء والضوء دابا راه زايده تبارك الله، الاقليم ديال الميدان تراه فيها المركب الشمسي. لا المركب الشمسي والعالم هذا هو الحل كاع، ماشي هذاك شكون هو هذاك بعدا ماشي مشكل، ما بقاش المشكل دابا ديال الماء والضوء ما بقاش، لان راه كاينه الطاقه الشمسيه الطاقات المجدده دابا هما اللي باش خدامه كاع العالم كلشي راه هو ولا ليهم، والماء راه يتحفر البير غادي يجيب الله التيسير. شوف هذا يعني هو المشكل. يعني وشي برنامج ديال الجامعه واش ما كاينش شي برنامج شي تفكير كاين البرنامج، ولكن دابا بحال هذا الشيء راه كيخصو الخواص، خصو شي مستثمر يجي يستثمر هنا في هذه المنطقه، اما اوبيرج اما اوتيل اما كومبلكس، المهم شي حاجه سياحيه. اما الجامعه دابا واخا دير مشروع دابا شكون اللي غتسيروا الجامعه ولا دير لي تسيير مفوض، يكون مشكل تما في هذه المشاريع اللي كدير الجامعه. بقينا في السياحه ملي يقولوا السياحه ديال منطقه ثانوردي اللي هي معروفه تبارك الله بديك الجبال ديالها والقمه ديال تاغات، الطريق الدايزه عليكم ديال اللي جايه من اجدير وغادي الازر، واش ما كاينش شي مشروع تخدم ديك الطريق؟ هذيك الطريق سي هشام كانت في واحد البرنامج ديك الساعه، في واحد الزياره ملكيه دارها سيدنا الله ينصرو للخنيفره،
واش 2006 ولا 2007 كان واحد البرنامج ديال سياحي، المدار السياحي ديال خنيفره اجدير يتزر تنفيذ. هاد الطريق دابا ديال الطريق الاقليميه 7306 اللي جايه من خنيفره لاجدير لتزر، كان فيها واحد البرنامج بان غادي تصلح، وفعلا بداو فيها تصلحات حتى لاجدير. هاد العام راه كتصلح من اجدير عاوتاني، ما عرفتش داك الدوار فين واصله، تقريبا شي 20 كيلومتر، وهما راه غاديين بار لي طرونش ان شاء الله حتى يوصلوا لتزر. وراه دارت الدراسه والتسنيه اتفاقيه من ديك الشيء امام صاحب الجلاله الله ينصرو ديك الساعه في خنيفره. وراه الاشغال غادي غير كاينه عاوتاني تعطل في هاد 10 سنين هادي، شويه كاين شويه توقفات. جات كورونا وكمل. بغيت نسولك عاوتاني كذلك ملي كنقولوا المقطع ديال اجدير اللي رابط اخفي قرسيف، ياك هو هذا والطريق رقم 33 هذاك المقطع داخل داخل عندنا في الجامعه، ولكن هذيك طريق مصنفه كتبقى في الاختصاص ديال وزاره التجهيز، ماشي ما عندهاش الجامعه ما عندهاش الحق باش تدخل فيها لا الاصلاح ولا لان يعني هذوك دابا كاع الطرقان اللي عندنا هنا هما مصنفه. كاينه هذه ديال اللي قلتي دابا ديال قرسيف 73 17، وكاينه هذه ديال بوميه اتزر 73 19، وكاينه ديال اجدير اتزر 73 06. هادو كلهم طرق مصنفه كيبقاو الاختصاص ديال الاصلاح ديالهم والصيانه ديال وزاره التجهيز. اذا بغيت نعرف، وحنا راه كان راسلوس هذا، كاين المدير مشكور، هذا المدير دابا اللي كاين راه بدا بواحد البرنامج ديال الاصلاح ديال هذه ديال يتزر، راه وصل تقريبا جهه المغرب اللي كتعرف المنطقه، راه بدا كيصلحوا كيسوديو شويه دوك لي بوين اللي خايبين، وراه وعدني بانه ان شاء الله راه غادي يكمل هذيك ويرجع للاخرى عاوتاني ديال 73 ديال 19 ديال قرسيف. دابا اللي جيت الغريب في الامر ان ملي جيت داخل انا والاخ سعيد مع محمد شفنا الجماعه التنوردي في وسط بوميه، ماشي غريبه هذه. هذا من نهار التقسيم تخلقات في بوميه، تيزين غشيو تنوردي تبقاو في بوميه من 92 كاينين تما. وكانت دارت واحد التجربه ديك الساعه، لا حنا لا تنوردي لا تيزين غشيو، كنا كنديو الموظفين التنوردي وصحاب تيزين غشيو كيديوهم لبوتخوباي، ولكن المواطن قال لك اودي هادشي راه ما مسلكناش. كاين دابا اللي ما جاتلوش دابا ما جاش المقر في الطريق، كيضطر دابا يمشي حتى التنوردي يقضي شي شغالات شي مسائل ديالو، ويجي عاوتاني خصو يهبط البوميه باش يكمل هنا القياده عاوتاني، وخصو يمشي للميدات عاوتاني المحطه ما كايناش تما. راه يعني كيقول لك راه مضطرين حنا نمشيو للبوميه، يعني غير خليونا الجماعه في بوميه، ولا زعما بغينا نديروا التنميه كاين واحد السوق تما راه ما كاين. هذا هو السوق دابا، هذاك غلط دار في التقسيم ديال 92، مشاو اموال تما في ذاك الانشاء ديال ذاك السوق، راه لا ديالنا لا ديال تيزين غشو، ومجموعه ديال الجماعات كاع اللي تخلقوا في 92 راه نفس الشيء، داروا لهم السوق وداروا لهم في الخلا وداك الشيء، ولكن داك الشيء ما نجحش، ما نجحش. يعني كتشوف السوق، كدوز على السوق تتشوف كيكون السوق تقلب على تنوردي تجي تلقاه، ولكن دير واخا بغيت تحل دابا السوق ديال تنوردي راه ماشي صدق، لان بوميه راه قاتل كلشي. منين نهضروا على الجماعه ديال تنوردي والموظفين ديالها، تيتبادر لنا في واحد السيد داك واحد الموظف سميتو سلام بوعزه، المشكل ديالو هو سيدي، هو كان عنده مشكل في خنيفره كاع قبل ما يجي لتنوردي، كان في جامعه سيدي عمر في خنيفره ديك الساعه، وكاين ديطاشي في الدائره، وقع ليه شي مشكل مع رئيس الدائره ورئيس الجامعه ديال ديك الساعه، وعطاو ليه واحد النقطه ديال لا نوطاسيون اللي كيعطيو كل عام، عطاو ليه 3/10 هي اللي كتاثر ليه على الامتحانات، ومشى للمحكمه. هو الحكم دابا هو قدامي هنايا، انا نوريه لك، لان فاش كتوصل للقضاء عاوتاني ما بقى ما يتكلم. ها ابو عزه سلام كاتب بين الدوله المغربيه شيخ وزير اول الرباط وزير الداخليه عميد اقليم ميدات خنيفره الجامعه القرويه تنوردي بوميه، لان جوج رؤساء دابا ديال ميدات وديال خنيفره، ديال سيدي عمر وديال تنوردي. ها هو الحكم ديالو، ان المحكمه الاداريه وهي تقضي علنا ابتدائيا وحضوريا تحكم بمالي في شكل بعدم قبول الطعن. يعني ما نقولش الطعن هو دابا غير خصو يدير وقفه احتجاجيه فيما كان شي امتحان ديال الكفاءه المهنيه، اي موظف كما كان كيدير، تصور بغى براسو عنده امتحان ديال الكفاءه المهنيه ديالو هو وعطيناه استدعاء وشدها، جات لا كوميسيون اللجنه اللي مكلفه بالامتحانات نهار السبت الصباح باش يدخلوا للمكتب باش يتسناوه باش يدخل، وبقى له دار لهم وقفه تما حدا وما دخلش يدوز، والله ما دوز. واش غدير مع لا هذاك الله يهديه، هادشي اللي غنقولوا. اذا منين نهضروا نمشيو دابا نعاودوا نرجعوا
مازال عندنا المجتمع المدني اييه كيسولوا الناس علاش الجمعيات، الناس اللي في الجمعيات ما كيستافدوش. واش كلشي ما كيستافدش؟ لا بالعكس. واش ما كيحطوش الطلبات ديالهم؟ لا بالعكس، كنا ديك الساعه فاش كانت المبادره الوطنيه الميزانيه ما كايناش. لا فاش كانت واحد المره عندنا في المبادره الوطنيه الجماعه كانت كدير لجنه محليه غير ديال الجماعه، فيها المجتمع المدني، فيها الاعضاء، وفيها دوك الممثلين المصالح الخارجيه في القياده د بوميه. وكنا درنا واحد اتفاقيه شراكه، واحد 11 الجمعيه في كل دوار بجمعيه، لان عندنا 11 دوار كل دوار بجمعيه. وداروا ديك الساعه باش يشريو واحد الاغنام، التربيه ديال الاغنام، وكل جمعيه عطيناها لابار ديالها اللي جاتها. ولكن للاسف المشاريع حتى واحد ما صدق. تقريبا راه الجامعه ديك الساعه عطات تقريبا شي 680 الف درهم بالنسبه لذوك الجمعيات. كل جمعيه شنو عطاتها؟ ما عندكمش جمعيات رياضيه؟ لا الجمعيات الرياضيه ما عندناش. ما كتفكروش مثلا في انشاء واحد الملعب ديال القرب؟ الملعب ديال القرب كانت اتفاقيه ما بيننا وبين وزاره الشباب والرياضه. درنا دوره عاديه صادق المجلس بالاجماع عليها. وكاين بالنسبه للشروط اللي كيطلبوا تما في الاتفاقيه بان الجامعه غادي تكلف بالعقار. حنا التزمنا باش نعطيو العقار، وصوتنا عليه في دوره اخرى عاوتاني خاص غير بالنسبه للعقار، بان كنعطيوهم داكشي تقريبا طلبوا لنا واش تقريبا 10 هكتار اللي طلبوا لنا في العقار. باش هذا وافق المجلس بالاجماع باش غادي يعطي، لان عندنا الارض ديال الجامعه في تنبوردي، الملك ديال الجامعه، ما عندناش مشكل باش نقتنيه ولا هذا ومضينا على الاتفاقيه. ولكن لحد الان مازال ما شفناش شي حاجه الوجوه. يعني ملاعب القرب ما عرفتوش؟ لا من ديك الساعه، من نهار الثانيه جا العالمي ديك الساعه لهنايا وزير الشباب والرياضه ديك الساعه الميدالت دار اجتماع معاه، وعدنا بانه غادي ينشا هذه الملاعب القرب. ولكن للاسف لحد الان ما شفنا والو. اتفاقيات راه تنظم ماشي غير الجامعه ديالنا، من الجامعات ديال الاقليم كاملين، لان كل جامعه 27 ملعب ديك الساعه اللي كاين في هذا البرنامج هذا. ولكن لحد الان مازال ما شفنا والو. علاش ما عرفناش؟ اذا نتصلوا بالسيد المدير، مازال نشوف نتصلوا ان شاء الله مع السيد المدير عاوتاني الا كاين شي جديد اللي ما حنا في البرنامج فاش استضفناه هو قال لنا بان هذاك الشيء على مستوى المملكه كامل وموقفين داك الشيء موقفين هذه الملاعب ديال القرب. بغينا نرجعوا للسياسه ونرجعوا لكم انتم للدار والعائله. شكون هي الافاق ديالكم في المستقبل؟ يعني دابا التجربه عندكم يعني وعرفتوا المشاكل، شكون هي في حاله الا عاودتوا رجعتوا للمجلس الرئاسه ديال المجلس، واش كاين غتسطروا واحد البرنامج؟ لا بد، لان دابا بعد اولا باش نرجعوا ماشي حنا اللي كنقرروا، المواطنين اللي قال لك الناس ديالك رجع، راه ترجع قال لك الله يعاون راه خصك تمشي. هذه هي الاولى. في حاله ما اذا رجعنا ان شاء الله الا كمل الله ورجعنا وكمل الله بان رجعنا عاوتاني للسير ديال الجماعه، راه دابا قانونيا في هذا القانون الجديد ديال الجماعات المحليه راه خصك دير واحد البرنامج العمل ديال 6 سنين ديال ديك الولايه الانتدابيه ديالك. في الدوره الاولى ما خصك تبدا حتى دير هذا البرنامج. وهذا البرنامج ان شاء الله غادي نشوفوا هذا الشيء اللي خاص اللي كان ناقص في جميع المجالات، سواء كما قلتي دابا اشرتي للسياحه غادي ندخلوها حتى هي، ندخلوا هذا الشيء ديال الماء سواء ديال الشرب ولا ديال الفلاحه، هذا الشيء ديال الضوء بالنسبه ليكستنسيون هذوك 2 دور اللي بقاو لينا، بالنسبه للمجتمع المدني، بالنسبه للنقل المدرسي، بالنسبه رخص البناء هذا الشيء كيبقى عاوتاني. قانون التعمير راه ما بقاش ديال الجماعه، بقى ديال الناس كيجيهم داك الشيء غريب بان انت في الخلا خصك رخصه. هذا قانون. هذا المشكل دابا ديال هذا المواطن، الاغلبيه اللي كيغوتوا هذا المواطن ما كاينش عليهم يغوتوا على رئيس الجماعه، يغوتوا على داك اللي صوت على داك القانون في البرلمان، لان حنا غير كنطبقوه. حنا داك القانون ماشي حنا اللي حطيناه. الا قالوا لك دابا مثلا الواحد الا بغى يبني راه خصو رخصه شنو خصها البلان، خصها الوكاله الحضريه، خصها تخلص الرخصه. هذا الشيء داك القانون راه كيجي من البرلمان، هو اللي كيصوت عليه، هو اللي كيشرع القوانين. ماشي يجي واحد دابا يقول لك بحال واحد النهار تلاقينا قال لك راه الجماعه اللي صوتت على هذا الماء. قلت له ودي راه ماشي الجماعه اللي كتصوت على القوانين، راه البرلمان اللي كيصوت عليه، حنا كنطبقوه. التشريع راه بالبرلمان. هضروا مع الممثل ديالكم في البرلمان، هو الا كاين شي اقتراح يديروا تمايا، ماشي فاش النهار كيخرج القانون راه خصك تطبقه. لا حنا لا السلطه راه ما يمكنش اذا انتم ملزمين المره الجايه، يعني البرنامج الى
حطوا الناس المواطنين ديال تانوردي حطوا فيكم الثقه، يعني الدوله فرضت عليكم واحد البرنامج. اييه لا بد قانونيا. شكون هي الاهداف اللي غتكون في هذا البرنامج؟ المهم خص تكون واحد التنميه شموليه في جميع القطاعات، من التعليم، من الطرق، من الماء، من الكهرباء، من الصحه. الصحه راه ما هضرناش عليها، راه عندنا حتى هي مشكل فيها، نهضروا عليها لان عندنا مستوصف واحد فيه غير ممرضه، والناس راه كيلتجؤوا باش كاين بعدا كاين هذا المستوصف، كاين حدا هذاك السوق اللي كتقول دابا، وكيجيو ليه الناس كيجي، ولكن راه الممرضه ما عندها ما دير، راه كيجي اغلبيه الحالات كتصيفطهم البوميه. البوميه عاوتاني راه انت عارف 4 الجامعات ولا تقريبا شي 16000 نسمه، راه ما يمكنش عاوتاني بوميه تقابل كلشي. وكان طالبوا زعما الا كان ممكن باش يكون طبيب مع ممرضه راه يفكوا شويه المشكل. وكنتمناو في هذا البرنامج الجديد دابا اللي كان سمعت بان غادي يكون التوظيف الجهوي بالنسبه للصحه، الجهه اللي بقات توظف هذا الشيء كما يتحل هذا المشكل ان شاء الله مستقبلا، تكون يكون شي مجلس جهوي عاوتاني في المستوى اللي غادي يفك لنا هذه المشاكل. يعني دابا ملي كاين المستوصف تما وكاين السوق، راه خص تفكر بانه يدار واحد المركز تما، لان ما يمكنش الناس يجيو تما للصحه والناس يجيو البوميه هنا، انا تتبان لي غريبه شويه. هذا هو المشكل، راه خص ديك المنطقه خصها الا كانت الطريق كتبان لي تسهل. كاين الطريق، كاين الضوء، كاين الماء، راه كاين الماء تما، كاين بالشاطو بلي كوندويت بلي برونشمون انديفيديال، كل دار عندها روبيني ديالها وشي. ولكن للاسف كاين نواقص اللي الناس دابا راه غير كتقول لهم دابا نديروا مثلا غير دوك التجربه اللي درنا للموظفين، راه المواطن قال لك لا، راه كيحبسوك من دابا، يقول لك اودي ما يمكنش، خص بوميه راه غادي يمشيو ليها، علاش غادي ديو لنا تاروبوت ونردونا عاوتاني بوميه؟ يعني بحال قلتي دابا كنزيدوا عليهم لي فري ديال ديبلاسمون، هما دابا كيضربوا. وبوميه راه كيجيو ليها كاع، واخا كان اللي ما عندوش شغل كيجي البوميه. نعم، العلاقه ديال ديال من زمان راه بوميه معروفه. الميزانيه ديال تانوردي عندها الغابه، واش كاين شي حقا داكشي اللي كنسمعوا بان الميزانيه ديال تانوردي ضخمه، ولا غير كنسمعوا هادشي غير الكذب؟ ها هما المداخل غنوريهم الكذبه وغتشوفهم، وهادشي دابا راه مفيزي من السيد القبيض، ماشي دابا غير الرئيس. ها هي ديال 2020 منتوج الملك الغابوي 0 درهم. ها هي ديال 2019، ها هي البرودوي دو دومون فريسي 0 درهم. عندنا ديال 2021 دابا عاد دازت السمساره، وشوف واش غادي تخدم ولا ما تخدمش، الله اعلم. لان شحال من واحد دابا راه واخا كدوز دابا السمساره راه كنسمع دابا بان تشرات، راه تباع لولو الفلاني وهذا بقد وقد، ولكن غدا كيجي داك ليكسبلوطون كيلقى داكشي ما مخرجوش، كيخليه، كيسمح بديك لاكوسيون وديك الضمان اللي كيخليه في المارشي، كيقول اللهم نسمح دابا في 20000 ولا 30000 درهم ديال لاكوسيون، ولا نجي نحط فيها 200000 ولا 300000 ديال الخطيه، وكيخليه لك. وكتكون انت باني عليه في الميزانيه في لي بريفيزيون، لان كيقول لك راه تباع بقدا وقدا، كتبني عليه الميزانيه. الغد اللي كيقول لك ما تخدمش راه كتولي زيرو. هي تاريال من تاريال، ها انت كتشوف شي دابا الوثائق، ماشي دابا ماشي كنهضروا بالفم. ها هي 2019 2020 2021 حنا والمداخيل ديال الجامعه غير التيفيا كنخصو الموظفين. شحال كتقدر توصل؟ ها هي داكشي اللي كيعطيونا في التيفيا، ها هي من حصه منتوج الضريبه على القيمه المضافه 100. هذه فين اللي تقبلات المواد الماليه تم تحصيلها 187 مليون و 872712 187 مليون في 2020. عاوتاني هنايا ها هي بار دو لا سي ار دون برودوي تيفيا 155 مليون. هذا هو لاصون ديال التسيير ديالكم. هادشي اللي كاين. وشحال كيكون عندكم؟ كاين شي شياطه؟ كاين شي؟ لا قليل. الا تبعت الغابه راه كيكون الفائض، ما تبعتش الغابه راه يلاه كانت كدو مع هاد لي فري لي شارج نيت اوبليغاتوار ديال الموظفين وديال لاسيرونس ديال الفيكول، لاسيرونس ديال لي مومبر ديال الموظف، ديال هادشي ديال لا روتريت ديال الموظفين. نرجعوا باش بدينا السيد الرئيس. هي بدينا بان انتم تربيتوا في عائله سياسيه منذ القدم. سميتو الوالد كان الله عن برلماني، كان برلماني، كان جد عم الوالد كان شيخ، كاين شيخ في الاستعمار. في الاستعمار
كيفاش لقيتوا روسكم نتوما زعما؟ واش استفدتوا؟ واش كاين؟ استفدنا بزاف كاع، لان فاش كتكون عاوتاني في عائله بحال هكا دابا راه كتلقى مثلا، واخا انا كنت صغير ديك الساعه كان جد الوالد هو شيخ، راه كانت القبيله كتجمع عنده، الامور ديال القبيله ديك الساعه كتحل في دارو، كاين في شي مشكل ما كاينش ديك الساعه باش يجيو للمخزن قليل، لان كيوقع شي خلاف كيتجمعوا عنده في الدار كيحلوا المشكل. مور داكشي جا الاب ديالها عاوتاني دخل الجامعه ديال بوميه، زاد النواب في 1992 حتى ل 1997، مور عاوتاني المستشارين من 97 حتى 2003. يعني هادشي كنلقاوه في الدار، اللي كان كيتعامل غير مع السلطه، مع السياسيين، مع الناس الاعيان، صافي تربينا في هذا الجو. نختموا الحلقه ديالنا سيد الرئيس، شكون هي الكلمه اللي كتبغي توجه للمواطنين في هذا الحوار هذا اللي؟ اولا كنشكركم على هذا الحوار هذا، وبالنسبه للكلمه اللي غادي نوجهها للشباب، هما الاساس. هاد الشباب راه كنوصلوا باش يمشيو يتسجلوا، والتسجيل هو الاساس، لان حنا على الابواب ديال الانتخابات، والانتخابات تقريبا هي ديال الجامعات ولا ديال المجالس الاقليميه ولا الجهويه ولا البرلمان المستشارين، كلشي هذا العام ان شاء الله راه غادي يكونوا. وكننصح الشباب باش يمشيو يتسجلوا ويشجعوا السياسه، لان دابا كيقول الشباب دابا كيقول لك ما غاش نتسجلوا، ما كاين ميد، وكتخلي البلاصه عاوتاني لواحد اخر كيدير فيها ما بغى. وإلا بغيتي دابا تغير راه خصك تدخل، ماشي بقى تهضر غير من برا، خصك تدخل باش تغير ولا لا. وبالنسبه للكلمه اللي غندوجها للمسؤولين، انهم عاوتاني كل واحد على حسب القطاع ديالو اللي مكلف به، انهم يتعاونوا مع هذه الجماعات، خاصه الجماعات اللي عندهم العجز في الميزانيه، باش ان شاء الله ينجزوا غير واحد النسبه قليله بالنسبه للبرنامج التنموي ديالهم اللي كيديروا في هذه 6 سنين ديالهم. وفي الختام كنشكركم جميعا، وكنشكر الاخوان اللي معاك الطاقم ديالك، ومرحبا بكم عاوتاني مره اخرى. شكرا تعشاو معنا، مرحبا بكم. شكرا. نتمناو بان المتابعين الكرام ديالنا نكونوا وصلنا الرساله ديالكم، سمعتوا الاجوبه ديال السيد الرئيس، التفاعل ديالكم مازال كنتسناوه. ما تنساوش بان الحلقه كانت مع السيد الرئيس، يكون الافكار ديالو وصلوا، قال لكم اش كاين، نتوما عرفتوا اش كاين. ونتمنى من ان التواصل بيناتكم ما يبقاش كتسناونا حتى نجي تواصلوا مع به. راه السيت الدار ديالو مفتوحه، المكتب ديالو مفتوح، وإلا ما لقيتوش وما جاوبكمش اتصلوا بنا ونعرفوا نسولوا حنا بانكم مرحبا لكم. تحيه لكم، السلام عليكم. شكرا على السي هشام، الله يبارك فيك.